السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل ما نبدأ الفيديو نتمنى تكونوا ضغطوا على زر الاشتراك وزر الجرس. قلنا في الفيديو السابق غنتكلموا في هذا الفيديو على لا ريبريزونطاسيون غرافيك. ريبريزونطاسيون غرافيك عندنا فيها جوج لي تيب، عندنا ديغرام ديفيرونسيال، عندنا ديغرام انتغرال او كوميلاتيف. في هذا الفيديو غنهضروا على لو ديغرام ديفيرونسيال، نهضروا على دياغرام ديفيرونسيال، من بعد غندوزو للدياغرام انتيغرال. دياغرام ديفيرونسيال غنشوفو كا دون فاريابل كاليتاتيف. كا دون فاريابل كاليتاتيف عندنا جوج لي تيب ديال دياغرام، عندنا دياغرام اون تويو دورك وعندنا دياغرام سيركولير. شوفوا دابا دياغرام اون تويو دورك غنعطيكم مثال باش تفهموا بسرعه. هنا ان طابلو ستاتيستيك غنمثلوه على شكل دياغرام اون تويو دورك. كيفاش غنديرو دياغرام اون تويو دورك؟ كنرسموه على هذا الشكل. هكذاك. عندنا هنا ان اي وعندنا اكس اي. اكس اي ان اي غنشدو هنا كنديرو فيه ان اي، هنا اكس اي. غنمثلو نبداو ب اكس اي. اكس اي عندنا فيها سيونس ايكونوميك، سيونس ايكونوميك، عندنا سيونس مات، سيونس expérimentale، TGC، TGA. هنا كنديرو NE. NE عندنا فيها نبداو ب50، 50، 100، 150، 200، 250، 300، 350، 400. هكذا. عندنا سيونس ايكونوميك، شحال عندنا فيها في ان اي؟ 250. سيونس ايكونوميك عندنا فيها 250. دابا بالدفتر عندكم الورقة مقسمة باش يجيكم ساهل. عندنا سيونس مات عندنا فيها 200. سيونس مات عندنا فيها 200، عندنا سيونس اكسبيريمونطال عندنا فيها 400. عندنا تي جي سي عندنا فيها 50. تي جي ا 100. هكذا. هذا هو دياغرام اون تويو دونك. اظن راه بسيط وسهل نفهم. ندوزو لدياغرام سيركولير. دابا درنا دياغرام اون تويو دونك، غندوزو
دياغرام دياغرام سيركولير. هكذا دياغرام سيركولير وعلى شكل سيركل، تا هو راه بيكون ان شاء الله بسيط. قبل ما نبداو غنشوفوا العلاقه باش غنعرفوا كل اكس اي، غنعرفوا ليه الزاويه باش غنمثلوه. عندنا ان كتعطينا 350 هو المجموع ديال ان اي، كتعطينا 350 درجه. 350 درجه هو دائره. غنشوفوا ان اي هادشي باستعمال العلاقه الثلاثيه شحال كتعطينا. غنرمزو ليها هاد الشكل إيكال ان اي فوا 360 سور ان إيكال ان اي سور ان فوا 360 كتساوي ايضا اف اي فوا 360، لان ان اي سور ان ايكال اف اي، فيتناقشنا في الفيديو السابق. هنا غنعتمدو على هاد العلاقه هي باش غنعودو نحسبو الزوايا الى غنمثلو دياغرام سيركولير. ان اي سور ان فوا 360. هكا دابا غنمثلوها في هاد الجدول. الجدول غنحسبو الزوايا ديال كل اكس اي. عندنا ان اي 250، هنا غنديرو لها العلاقه 250 سور ان على 1000 فوا 360. شحال كتعطينا 90 درجه تساوي 90. نفس العلاقه غنحسبو، غنديرو 200 سور 1000 فوا 360. شحال كتعطينا؟ غنحسبوها بالكالكولاتريس غنلقاو 72. هنا غنلقاو 144، هنا غنلقاو 18، هنا غنلقاو 36. من بعد ما لقينا الزوايا يسهل علينا نمثلوها على شكل دائرة. هكذا دابا غنكون عندنا منقالة، تكون عندنا منقالة. انا غنرسم لكم شكل مبسط وانتم نديرو دائرة على هذا الشكل. عندنا هاد البوان، نديرو نقطة. غنبداو سيونس ايكونوميك، عندنا فيها 90 درجة. هذه هي 90 درجة كتكون زاوية قائمة. هذه نديرو ليها سيونس ايكونوميك. عندنا سيونس مات فيها 72، هذه 90 سيونس مات. عندنا سيونس اكسبيريمونتال، عندنا فيها 144. سيونس اكسبيريمونتال، سيونس اللي عندنا تي جي سي عندنا فيها 50 تقريبا. هذه هي تي جي سي وهذه تي جي ا. اظن راه مفهوم. غادي ندوزو في الفيديو الاخر ان شاء الله. فيديو جا غادي ندو دوزيام كا. دوزيام كا تان فاريابل كاليتاتيف. لا نو، هذا هو الكاليتاتيف. تان فاريابل كونتيتاتيف. غادي ندوزو فاريابل كونتيتاتيف في الفيديو القادم ان شاء الله.
ما تنساوش اشتراك في القناة.